خليني اورجيكم يا شباب شو صار برا هون. طبعا ورجيتكم في الفيديو اللي فات انه الشباب كانوا شغالين على المكيفات هون. طبعا هاي هذول مروحتين مكيفات، تقريبا هن زي 3 مراوح، بس هذا بيسموه 1 يونت، وهذا شو اسمه دول يونت، وبعدين هذا سنجل يونت. فمثل ما انتم شايفين التوصيلات والشغلات كلها سويناها، ركبنا كل اشي ما عدا الكهرباء. طبعا لازم يجي ويوصل الكهرباء، بس فضوه من الهواء وسووا الشغلات المفروض يسووها. فمثل ما انتم شايفين هذول هن، بس طبعا لازم يحطوهم في الارض، لازم يحطوا مسامير في الارض